كلنا لما بدنا نطلع مشوار طويل وخصوصا في السفر سواء كان بالسيارة أو الباص أو حتى بالطيارة بنحب نقعد دائما على الكرسي اللي جنب الشباك، بتكون قاعد طول الطريق ومستمتع بالمناظر. ولو انعست على الطريق وحبيت تنام تسند حالك على الشباك، ولكن لو سمعت قصة اليوم راح تفكر 1000 مرة قبل ما تقعد على الكرسي اللي جنب الشباك، وخصوصا للي بيسافروا بالطيارة. وواضح السبب من عنوان الفيديو. وقصتنا اليوم هي من القصص الحقيقية والمأساوية والغريبة، وحدثت هاي القصة تقريبا قبل 4 سنين. ولكن قبل ما نبدأ بالقصة يا ريت تشتركوا في القناة وتدعمونا وتعملوا شير ولايك للفيديو وخليكم معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم في قناة أغرب المعلومات. 17 أبريل عام 2018 سافرت هولي ماكي وعمرها 42 سنة على متن طائرة تابعة لشركة ساوث ويست. أغلبنا بيعرف إنه نظام الكراسي في الطائرة بيكون 3 كراسي جنب بعض على جهة اليمين و3 كراسي جنب بعض على جهة الشمال، وبالنص بيكون الممر اللي بمر فيه الركاب. وقعدت هولي على الكراسي اللي في منتصف الطائرة، بحيث لما تطلع من شباك الطيارة راح تشوف الجناح والمحرك. ولكن هولي قعدت على الكرسي اللي على الطرف، بحيث انه على يمينها بيكون ممر الطائرة وعلى شمالها الكرسيين اللي جنبها. وكانت رحلة هاي الطائرة طالعة من مدينة نيويورك ورايحة لمدينة دالاس في تكساس. وبعد ما قعدت وربطت حزام الأمان وحطت شنطة الإيد تاعتها تحت الكرسي اللي قدامها، استنت دقيقة وإجت جينيفر اللي عمرها 43 سنة وهي أم لطفلين، وظيفتها مسؤول تنفيذي لإحدى البنوك. واتطلعت على هولي بابتسامة وسألتها ممكن أقعد على الكرسي اللي جنب الشباك؟ فحكت لها طبعا تفضلي، أنا مسافرة لحالي والكرسيين اللي جنبي مش محجوزين لحدا. ولكن في ملحوظة راح أحكيها. شركة الطيران ساوث ويست فيها نظام غريب بحجز المقاعد عكس شركات الطيران الثانية، اسمها خطة الجلوس المفتوحة. يعني أنت بمجرد ما تدخل الطيارة تقعد على أي كرسي فاضي أنت بتحبه، أنت مش مقيد زي شركات الطيران الثانية تقعد على رقم الكرسي اللي مكتوب على تذكرتك. فلما طلعت جينيفر الطيارة انبسطت إنه الكرسي اللي جنب هولي فاضي ومش محجوز وهو جهة الشباك. وبعد شوية اجت بنت صغيرة بتلعب بالتليفون وسألت هولي إذا كان الكرسي اللي جنبها محجوز، وحكت لها طبعا فاضي تفضلي اقعدي. وهيك بعد ما تعبى الكرسيين اللي على شمال هولي أخذت الآيباد من شنطتها وصارت تسلي حالها وتقرأ الأخبار حتى يتعبى بقية كراسي الطيارة. وطبعا بعد ما خلصوا الركاب سكرت المضيفة باب الطيارة ومسكت الميكروفون ورحبت بالركاب وشكرتهم على اختيار شركة ساوث ويست للطيران، وطلبت من الركاب انهم يتأكدوا من ربط أحزمة الأمان. ومعها مضيفة ثانية بتساعدها بحيث انها بتشرح للركاب إجراءات السلامة الأساسية بحالة الطوارئ. ومعظم الركاب ما كانوا مهتمين للكلام اللي كانت بتحكيه المضيفة عن إجراءات السلامة، لأنه بالنسبة لهم هو كلام روتيني بيسمعوه كل مرة يسافروا فيها على أي طيارة. ولكن هولي كانت مركزة كثير عن إجراءات السلامة، بالرغم إنها مش أول مرة بتسافر في الطيارة، وحافظة إجراءات السلامة وعرفيتهم منيح. ولكن كان إشي جواتها مش مطمنها من هاي الرحلة، حاسة بشعور غريب غير عن كل مرة، حاسة إنه في إشي رح يصير بس هي مش عارفة شو هو. وبعد ما خلصت المضيفة كلامها شكرت الركاب على حسن استماعهم وإنهم يسترخوا ويستمتعوا بالرحلة. إلا هولي ما كانت مسترخية ولا مستمتعة، وكل شعورها كان خوف وعدم راحة. والسبب الثاني اللي كان موترها أكثر إنه شربت كمية كبيرة من القهوة المثلجة، فكانت حاسة إنه رح تستخدم الحمام، ولكن الطيارة كانت على وشك الإقلاع وما في دخول حمامات بهذا الوقت. لكنها ما كانت قادرة تتحمل وفكت حزام الأمان وراحت بسرعة على الحمام. وشافت المضيفة قدامها وحكت لها ما بصير تدخلي حاليا عشان سلامتك، لازم ترجع بسرعة على الكرسي وتستني حتى الطيارة تستقر في الجو. ورجعت هولي على الكرسي وهي تستنى بفارغ الصبر. وبدأت الطيارة تتحرك وتزيد بسرعتها، وهولي والبنت اللي جنبها وجينيفر يتفرجوا من شباك الطيارة على المطار وهو بيختفي من تحتهم. وبهذا الوقت هولي غمضت عينيها ومستني اللحظة اللي تسمع فيه جرس التنبيه ومع صوت الكابتن في الميكروفون وهو يحكي إنه الطيارة وصلت للارتفاع المقرر واستقرت في الجو، والآن تقدروا تفكوا الأحزمة وتتحركوا براحتكم. ولما هولي حست إنه خلص الطيارة بلشت تستقر في الجو، راحت فكت حزام الأمان ولفت جسمها ناحية الممر عشان أول ما الكابتن يحكي فكوا أحزمة الأمان تروح بسرعة على الحمام قبل ما أي حدا يدخله.
ولكن للأسف حصل العكس. سمعت الكابتن بيحكي في الميكروفون: احنا وصلنا للارتفاع المقرر، ولكن مع الأسف مش راح تقدروا تتحرك من الكراسي وإنكم تلتزموا بأحزمة الأمان. وهون هولي حست بالإحباط الشديد وتضايقت وصارت تنفخ وتأفأف. ومرت دقايق والكابتن ما حكى ولا كلمة، والمضيفات قاعدين في الأماكن المخصصة إلهم ورابطين أحزمة الأمان، والطيارة لسه بتهتز من المطبات الهوائية. وهولي بهاي اللحظة فكرت إنها تشوف أي إشي تعمله وتلتهي فيه وتشغل حالها، ولكن مش عشان إنها تدخل الحمام بس، ولأنه بدها تشغل تفكيرها عن الشعور والخوف إنه في إشي رح يصير مش كويس. ونزلت راسها لتحت عشان تاخذ الآيباد وتلتهي فيه. بهذا الوقت حصلت المفاجأة. في اللحظة اللي نزلت راسها سمعت صوتين ورا بعض عاليين جدا، وزي ما حكينا لكم الجناح الشمال والمحرك كان جنب الكراسي اللي قاعدين فيها. الصوت الأول كان انفجار المحرك اللي على جهة الشمال، والصوت الثاني اللي سمعته كان صوت هواء عالي وشديد جدا زي الإعصار، والهواء كان بارد خلى درجة الحرارة اللي جوا الطيارة تنخفض بشكل رهيب. وبعدها الطيارة صارت تميل على جنبها الشمال، وكل هذا صار بجزء من الثانية. وهو اللي رفعت راسه وهي بحالة صدمة حتى تشوف شو اللي صار، وشافت أقنعة الأكسجين وهو نازل، والركاب بيحاولوا يلبسوه، واللي بيصرخ واللي بعيط، والمضيفات بركضوا عشان يساعدوا الركاب. وكانت هولي بتحاول تمد ايدها عشان تلبس قناع الاكسجين، وايديها بترجف ومش عارفة تلبسه من كثر الرعب والصدمة اللي كانت فيها، مش مصدقة من اللي بصير قدام عينها وانه خلص هاي نهايتها. وبعد ما لبست القناع واجت تتفرج على شمالها عشان تتأكد انه البنت وجينيفر بخير، ولكن الصدمة اللي شافته كان مرعب ومخيف فوق ما كان عقلها بتخيل. مع انفجار المحرك طلع منه شظايا زي الرصاص وضربت في الشباك اللي جنب جينيفر والبنت وهولي، وكسرت الشباك تماما، والضغط انخفض بشكل رهيب. تخيل انه لو عملت ثقب صغير جوا الطيارة على ارتفاع آلاف الكيلومترات، الثقب هذا الصغير رح يعمل إعصار جوا الطيارة، وأي إشي مش مثبت جوا الطيارة رح يشفطه حتى الأشخاص. وهذا اللي صار لما انكسر الشباك اللي جنب جينيفر بسبب الشظايا من المحرك. انسحبت جينيفر من كرسيها وطلعت برا شباك الطيارة، لكنها ما طلعت بشكل كامل لأنه حزام الأمان ماسك نصها من تحت، أما نصها العلوي كان طالع برا الطيارة. وحتى البنت اللي جنب جينيفر كانت بتنسحب لناحية الشباك المكسور لأنه لسه في أجزاء من الشباك مفتوحة. وهولي بعد ما شافت المنظر المرعب راحت تلقائيا مسكت البنت الصغيرة بإيدها اليمين وشدتها باتجاهها، وحاولت بإيدها الشمال من وراء البنت إنها تمسك جينيفر وتسحبها جوا الطيارة. ولكن للأسف كل هاي المحاولة ما فادتها، لأن القوة اللي كانت تسحب جينيفر للخارج رهيبة جدا. وبهاي اللحظة هولي توقعت إنه أكيد في حدا شايف كل اللي بيصير، يعني مستحيل كل هذا اللي بيصير وما حدا منتبه أو أي حدا يبلغ عن الكارثة اللي صارت، إنه في حدا قاعد بنسحب لبرا الطيارة. بهذا الوقت كان الكابتن والمساعد بمعركة جوا كابينة القيادة عشان يمنعوا الطيارة إنها تتحطم، وما عندهم أي فكرة عن الدراما المأساوية اللي قاعد بتصير. فكانت هولي ماسكة جينيفر وماسكة البنت وبتصرخ على أي حدا في الطيارة عشان يساعدهم، ولكن كان صوت الهواء اللي جوا الطيارة زي العاصفة وما حدا بسمع الثاني مهما صرخت، وغير إنه الطيارة كانت بتميل للشمال وكل واحد خايف ومركز على حياته وبس. وظلت على هاي الحالة عدة دقائق، وفي النهاية صارت الطيارة توازن ميلانها، والكابتن قدر يسيطر على الطيارة على الرغم من صوت الهواء اللي جوا الطيارة. وظلت جينيفر مسحوبة برا الطيارة لمدة تقريبا 10 دقائق، وكل هذا الوقت وهو ما في أكسجين برا الطيارة لأنه على ارتفاع عالي جدا. وبهذا الوقت هولي حست إنه خلص ما في أي أمل إنها تنقذ جينيفر، وسحبت إيدها اللي كانت ماسكة جينيفر وهي عارفة إنه جينيفر خلص انحشرت في الشباك، ما راح تقدر تسحبها جوا الطيارة بسبب قوة شفط الهواء، ولا راح تطلع من الشباك أكثر من هيك لأنه مربوطة بحزام الأمان. والركاب صاروا يستعيدوا وعيهم بعد الصدمة ولاحظوا الكارثة اللي صارت، ولكن ما حدا كان قادر إنه يعمل إشي، كل واحد رابط الحزام وخايف يقوم عن الكرسي، والمضيفات على الكراسي المخصصة لهم أول الطيارة ومش شايفين اللي صار. وبعد ما الكابتن سيطر على الطيارة أصدر الأوامر للمضيفات بصوت عالي على الميكروفون عشان يطمنوا ويساعدوا الركاب.
وهم بتفقدوا في الركاب اكتشفوا المأساة اللي فيها جينيفر. أول إشي عملوه إنهم أخذوا هولي والبنت وقعدوهم بمكان ثاني آمن، وحاولوا يسحبوا جينيفر ولكن ما قدروا. وبهاي اللحظة اتطوع 2 من الركاب اسمهم أندرو وتيم عشان يساعدوا المضيفات، وكانوا عارفين إنه اللي بيعملوه مخاطرة كبيرة، لأنه فتحة الشباك ممكن تسحب أي شخص منهم مهما كانت قوته. ومن غير أي تردد وبكل قوتهم سحبوا جينيفر لداخل الطيارة ونقلوها لمكان ثاني وبعدوا عن الشباك المفتوح. وبعد مرور ربع ساعة تقريبا عمل الكابتن هبوط اضطراري في مطار فيلادلفيا، وكان الكابتن على اتصال مع فريق الطوارئ اللي في المطار. وأول ما وصلوا نقلوها بسيارة الإسعاف وعملوا لها انعاش القلب، ولكن مع الأسف ما قدروا ينقذوها. ولكن القصة لحد هون ما انتهت، لأنه أكيد رح نسأل ليش هولي ما قعدت على الكرسي اللي جنب الشباك من الأول مع إنه فاضي؟ ليش راحت اختارت الكرسي اللي جنب الممر مع إنه أغلبنا بفضل وبحب يقعد عند الشباك؟ وحتى هاي في وراها قصة غريبة عشان نعرف إنه سبحان الله الأعمار بيد الله. هولي طول ما كانت في المطار قبل ما تطلع الطيارة كانت طول اليوم تشرب القهوة المثلجة، وخلصت الأوراق والإجراءات وهي بتوصي وتشرب القهوة. ولكن لما وصلت الطيارة كان في مجموعة ركاب سبقوها وحجزوا الكراسي اللي في المقدمة اللي هو أفضل مكان بتحب تقعد فيه، وصارت تمشي في الممر حتى وصلت لمنتصف الطيارة وشافت ال3 كراسي جنب بعض فاضيين، واختارت إنها تقعد على الكرسي اللي جنب الشباك عشان لما تيجي تنام تسند حالها على الشباك. وبعد شوية تذكرت إنها شربت كمية كبيرة من القهوة في المطار، وتوقعت إنها رح تدخل الحمام بكثرة طول الرحلة، فكانت ما بدها تزعج الركاب اللي جنبها إنها كل شوي تطلب منهم يقوموا أو يوسعوا عشان تقدر تطلع، وإذا كان في حدا منهم نايم رح يكون إزعاج. فراحت غيرت رأيها وتركت الكرسي اللي جنب الشباك وراحت قاعدت على الكرسي اللي جنب الممر عشان تطلع وتتحرك براحتها، لحتى إجت جينيفر وسألتها إنه ممكن أقعد على الكرسي اللي جنب الشباك. ومن هون كانت بداية الحادثة المأساوية لجينيفر، وكانت بداية عمر جديد بالنسبة لهولي. وهون بنكون خلصنا قصتنا. وإذا عجبتكم القصة يا ريت تعملوا لايك وتعملوا شير للفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي وتشترك في القناة حتى يوصلك كل فيديو جديد. وبنشوفكم على خير وفي أمان الله، والسلام عليكم.